السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نوريكم الطريقه كيفاش كيتم مونتاج الكونسول هذا. ها هو الكاتالوج ديالو، هنا هو اخر معايا اخويا. وهذا الكونسول هذا نوريكم الطريقه كيفاش كيتم مونتاج. تبعوا معنا ان شاء الله الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا الطريقه سهله بزاف. نوريكم دابا البياس كنحتاجو هنا كاين بولونات، هنا كاين تريوات، كاين فيسان طوال، هنا كاين فيس صغير مع لي كاش ديال السيستيم هذا هو القفوله لي سيستيم. انا هادو هما لي بوانيات. دابا غنبداو بالدس هذا، الدس الثاني باش نبداو. انا الفين هذا هو الفصل الثاني، فانا باش نبداو دابا كناخذوا هاد لي سيستيم هادو غنركبهم في هاد التقابي هذا. التقابي صغار كنديرو فيهم هاد السيستيم بهاد الطريقه. درنا هادو دابا غنهزو راه باش هادو كيكون فيهم الجرة. دابا غنديرو السكه هي هادي اللي كتحيد بهاد الطريقه. غنهزو هاد اللعيبه هادي بحال هكا غنحيدها، كنخدمو بهاد الشكل هذا. دابا كناخدو في الصغير وهذا هذا هو الوسط. هذا كيديروا فيه في جوج جناب، هذا الجنب اليمين والجنب كيجي الوسط هذا. نعاود جوج جناب. دابا غنحط الكريم. هذا كنديرو هاد التوري هنا، كنديرو هنا بهاد الشكل باش كيعاون. هذا راه مزيان. ها هما الجهه الاخرى. كنديرو هذا كيجي مع البلاصه كونتر بلاك بهاد الشكل. الطريقه ديرهم القفوله ديالهم وكشوط كندير هاد السيستيم.